وهذا الاذان اللي كيأذن، الا انا بصح درت شي حاجة، بغيت يا ربي، عندي باقا ماما، بغيت يا ربي وهذا الاذان وكتسمعني يا سيدي يا ربي، الله يطير عليا الوالدة ديالي اللي باقا عندي ضو عينيا، هي الحاجة الوحيدة اللي باقا عندي، وخوتي الصغار اللي انا عايشه على قبلهم. صافي هادشي اللي غادي نقول لكم. حسبي الله ونعم الوكيل. عمرني ما كنت كنظن انني شي نهار غنطلع نبكي فشي story، ولكن انا بصح تحقرت، عرفتي، باش كلشي كيعطاكيني وكلشي كيسبني، alors que انا ما عندي حتى علاقة بالموضوع نهائيا نهائيا، ما عمرني ما فكرت التفكير، عرفتي، كلشي كيسبني وانا راه ربي اللي عالم بيا، راه عندي خوتي صغار باش ندخلهم للمدرسة وكتبتهم، ربي اللي عارف شي ما كنقولوش، ولكن كنلقى راسي بوحدي كنفوندي وما كنهضرش وكنصبر وديما ضاحكة، ولكن الحقره هادي.